عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو ديال اليوم غادي نشرحو فيه لي طرافو دو فان ديكزرسيس. غادي نركزو على لي طرافو d'inventaire, ou bien les travaux concernant les amortissements et les provisions. Alors هاد الفيديو هذا غادي نتعرفو فيه على لي بارتي تيوريك، ولكن دون مانيير ريزومي، سافودير غادي نهضرو بطريقة مختصرة، يعني مغاديش ندخلو في لي ديفلوبمون، مغاديش ندخلو في لي ديتاي، غنشرحو فقط ليسونسيال، غنشرحو لي مهم فيما يتعلق ب لي زامورتيسمون، وكذلك غنشوفو فيديو اخر غادي نشرحو فيه المهم فيما يتعلق بلي بروفيزيون. اذا اولا غادي نتعرفو على شنو هما les travaux d'inventaire. Alors à chaque fin d'exercice comptable et afin de pouvoir établir le document de synthèse, il est indispensable d'effectuer un certain nombre d'opérations. Ça veut dire que l'exercice comptable, قبل ما نديرو la génération ديال les documents comptables ou les documents de synthèse اللي هما le CPC, la balance, le bilan, le USG, etc. إذا كنديرو des opérations. Alors كنعرفو حنا بأن l'exercice كيبدا دائما في le 1-1 وتيسالي في le 31-12. Alors من le 1-1 jusqu'à le 31-12 هنا تيكونو عندنا ce qu'on appelle les opérations courantes، يعني تيكونو les opérations اللي كدير l'entreprise مع l'environnement ديالها، les achats, les ventes, les règlements, les versements, etc. donc هادو كيتسماو كلهم des opérations courantes. Alors ملي كنوصل عندنا le 31-12 يعني في la fin de l'exercice كنديرو la clôture d'exercice. Qu'est-ce que la clôture d'exercice? Ça veut dire la fermeture d'exercice. وعندنا حنا واحد البرانسيب في la comptabilité générale هو اللي تيقول البرانسيب ديال la continuité des exercices. يعني la continuité des exercices ça veut dire ملي كنشدو واحد l'exercice اوتوماتيكمون خصو تفتح l'exercice suivant. ça veut dire ملي كنشدو l'exercice في le 31-12 في le 1-1 خصو تفتح l'exercice جديد. ولكن تيبقى عندنا المشكل ديال لانفونتير. المشكل ديال لانفونتير يعني ميمكنش نديرو لانفونتير في نهار واحد. الوغ هنا كنفتحو ليكزرسيس في لو 1 في لو 1 و تيكون عندنا واحد لا ديغو ديال 3 موا، سافو دير جوسكا مار، يعني جوسكا لو جونفيي فيفريي مارس. هاد 3 موا هادي هي اللي كنديرو فيها لي طرافو دو فان ديكزرسيس. غير ولا تنعرفو بان ملي كنشدو ليكزرسيس كنقادو دي دوكيمون كيتسمو لو دوكيمون بروفيزوار. Alors les documents provisoires هما لو بلون كيتسمو لو دوكيمون افون لانفونتير. من بعد ما كنديرو لانفونتير صافي دير من بعد ما كنديرو لي زامورتيسمون لي كونستاتاسيون دي زامورتيسمون et la constatation des provisions كتجي في الاخر يعني بعد 3 شهور كنخرجو دي نوفيل دوكيمون. هاد لي نوفيل دوكيمون هما اللي كيتسمو لو بيلون بين لو بالون بين لي دوكيمون ابخي لانفونتير. دونك هادي وليت نقصدو به لانفونتير. الوغ لانفونتير واحد العمليه كنديروها في لافان د ليكزرسيس من بعد ما تنسدو ليكزرسيس، يعني ماشي كيكون ليكزرسيس اوفير، يعني كنسدو ليكزرسيس كنديرو لا كلوتور ديكزرسيس عاد كنبداو نديرو لانفونتير. الوغ اون فوا كنديرو لا كلوتور ديكزرسيس كنفتحو ليكزرسيس جديد وكنبداو نديرو لانفونتير ديال ليكزرسيس القديم. Alors, avant d'enregistrer des régularisations comptables utiles à l'établissement d'une image la plus fidèle possible de l'entreprise pour un exercice, il faut effectuer des travaux extra-comptables tels que le pointage du compte et l'inventaire physique des stocks. Alors là, هادوما بعض العمليات اللي كيداروا في الفا de l'exercice. Alors العمليات اللي كيداروا في الفا de l'exercice en général ils sont quatre opérations. Alors حنا ما غاديش ندخلو في لي ديتاي، ما غادي نهضروا على les opérations les plus importantes. Alors les opérations les plus importantes هنا هما تيكون عندنا هما le pointage du compte. Alors هنا كنديرو la régularisation de quel compte. Et de même on a l'inventaire physique du stock. L'inventaire physique du stock ça veut dire كنحسبو لو ستوك ديالنا فينال، وكيكون عندنا واحد لو ستوك اللي هو تيوريك وكنقارنوه مع لو ستوك ريال وكنشوفو حنا لانفونتير واش عندنا واحد بوني ولا مالي اكسيتيرا، كنشوفو واش عندنا بيرت في ستوك ولا عندنا واحد الفائض في ستوك تاعو. كنشوفو هاد المقارنه كتسمى ليفالياسيون. علاش؟ باش نديرو لو ستوك انيشال. دونك فوالا لا كرونولوجي دي زيكزرسيس كونطابل. الوغ لا كرونولوجي دي زيكزرسيس كونطابل كنقصدو بها كيفاش كيدوزو لي زيكزرسيس كونطابل، يعني كيفاش كندوزو من واحد ليكزرسيس كونطابل ليكزرسيس كونطابل اخر جديد. الوغ لا كرونولوجي دي زيكزرسيس كونطابل
الوغ عندنا ليكزيرسيس ان موان 1 ثم عندنا ليكزيرسيس ان. بحال كنقولو مثلا عندنا ليكزيرسيس 2018 وليكزيرسيس 2019. دونك شنو غنديرو في 2000؟ اذا كيفاش غتمشي 2018 وكيفاش غتمشي كذلك 2019؟ الوغ في 2018 غادي نديرو لوفيرتور دو ليكزيرسيس في لو 1 ان موان 1. الوغ لو 1 ان موان 1 كدير لوفيرتور دو ليكزيرسيس، يعني كنفتحو ليكزيرسيس ابتداء من لو 1 ان موان 1. هنا كنخدمو على سو كون ابل لي زوبيراسيون كورونت. الوغ كاينين العمليات الاخرى اللي كدارو اللي كتكون اللي كنجيبو يعني كتسموا لي زوبيراسيون لاتونت. شنو هما لي زوبيراسيون لاتونت؟ هما دي زوبيراسيون اللي تيكونوا مثلا في ليكزيرسيس وكنعاودو نكملوهم في ليكزيرسيس الاخر. راه نشوفوهم من بعد هادو. ثم قلنا كدير لوفيرتور د ليكزيرسيس من لو 1 ان موان 1. تبداو ديرو لي زوبيراسيون كورونت بوندون ليكزيرسيس، يعني فهاد ليكزيرسيس كامل تبداو ديرو لي زوبيراسيون كورونت. في لا فان د ليكزيرسيس كنديرو لا كلوتور ديكزيرسيس. كيسكو لا كلوتور ديكزيرسيس؟ سا فو دير لا فيرماتور دو ليكزيرسيس. الوغ هنا ملي كنديرو لا كلوتور دو ليكزيرسيس كنخرجو البيلون دو كلوتور، كنخرجو لا بالونس اكسيتيرا. مي هادو كيتسموا دي دوكيمون افون لانفونتير، يعني ملي كنديرو لا كلوتور كنخرجو هاد لي دوكيمون هادو ولكن مازال ما درناش لانفونتير. سافو دير لانفونتير اللي كاين عندنا هنايا هو لانفونتير العام اللي فات. من بعد كنفتحو ليكزيرسيس ان. اذا اون فوا ليكزيرسيس ان موان 1 كديرلو لا كلوتور تتبدا لوفيرتور ديال ليكزيرسيس 1 ان و دو ميم طون كنبداو نديرو لي زانفونتير ديال لاني ان موان 1. الوغ عندنا واحد لو رومارك لتحت. الوغ اون ريغل جينيرال le délai de présentation des documents de synthèse est de 3 mois à partir de la date de clôture du compte. Donc, une fois qu'on se donne le compte dernier, qu'on se donne le bilan dernier, qu'on se donne, pardon, qu'on se donne l'exercice dernier, tu fais l'exercice suivant, et de même, comme on déroule les inventaires. Après, tant que nous avons كنمشيو على l'exercice N, حتى كنوصلو لشهر 13. شهر 13 خص تكون سالات الانفونتير ديال l'exercice N-1 وكنكملو في لي زوبيراسيون ديال l'exercice N. كنكملو في لي زوبيراسيون ديال l'exercice N jusqu'à là le 31/12 N وكنبداو نديرو عاوتاني لا كلوتور d'exercice et ainsi de suite. Donc, كنمشيو les exercices. Donc, en général, l'exercice, le passage d'un exercice à un autre exercice, اشنو تيكون؟ تيكون عندنا la clôture d'exercice de l'ancien exercice et l'ouverture de le nouvel exercice. عاد تتبدا l'inventaire. هنا تيكون عندنا جوج ديال لو دوكيمون. تيكون عندنا واحد لو دوكيمون ديال لا كلوتور هو اللي كنسموه لي دوكيمون avant l'inventaire وتيكونوا عندنا دي دوكيمون دو سانتيز après l'inventaire. يعني la clôture من بعد كنديرو l'inventaire وتنخرجو لو دوكيمون de l'inventaire. Bien. Maintenant, les amortissements des embolisations. Alors, les travaux d'inventaire, comme on a dit, les travaux principaux. Les amortissements, la constatation des amortissements, le traitement comptable des amortissements. Il y a de même le traitement comptable des provisions. Il y a les régularisations. Ça veut dire la régularisation de quel compte par exemple de provision sur risque, charges, etc. Du facteur, etc. Il y a l'évaluation du stock. Alors, nous allons l'évaluation du stock, mais on va seulement les éléments principaux, les amortissements sur les embolisations, les provisions et les régularisations. Alors, les amortissements. On va finir les amortissements. Alors, les amortissements sont la constatation en écriture comptable au moment de l'inventaire, de la dépréciation définitive que subissent de nombreux éléments corporels ou incorporels. Alors tout simplement, l'amortissement, كتوقع لدوك لي زيليمون بان كتوقع لداك لاكتيف اللي تيكون هنا ايموبيليزي. الوغ في لاكتيف ايموبيليزي تتوقع واحد لامورتيسمون. شنو هي لامورتيسمون؟ لامورتيسمون هي واحد البيرت كتوقع في هاد لاكتيف. الوغ اوتوماتيكمون كنا كنعرفو مثلا غير في ليزاج ديالنا الا شرينا واحد الطوموبيل بواحد الثمن معين ملي كدوز عليها واحد عام ولا عامين ما كتبقاش عندها نفس لو فالور. علاش؟ انا كنقولو وقعت لها واحد لامورتيسمون. هادي اللي كتسمى لامورتيسمون. لامورتيسمون هي بيرت في لا فالور ديال لاكتيف. الوغ هاد البيرت في لا فالور ديال لاكتيف سي اون بيرت سيغتان. كتكون بيرت سيغتان يعني مؤكده اكيده كاينه. ميمكنش نقولو ما كايناش ولا نشكو فيها او هادي واحد البيرت اللي هي ضروري خصها تكون. وفي نفس الوقت واحد البيرت اللي هي ايريفيرسيبل. شنو كتعني ايريفيرسيبل؟ يعني واحد البيرت اللي هي لا رجعه فيها، ما يمكنش نتراجعوا فيها. ما يمكنش نقولوا مثلا هذا العام نقصت لا فالور ديال الطوموبيل مثلا ب 25,000 درهم
نجيو العام الجاي ونقولوا لا راه هذيك 25,000 درهم راه بزاف، نقصوها شويه ونرجعوها غير 20,000 درهم. هادشي ما كاينش في لي زامورتيسمون. لي زامورتيسمون اون فوا كدير واحد لا كونستاتاسيون دي بروفيزيون ولا واحد لا كونستاتاسيون ديال الامورتيسمون تنطيحو في تنقولوا بان هاد لا كونستاتاسيون كنسجلوها. كاينين دي زامورتيسمون اللي هما كيتسموا لي زامورتيسمون اكسبسيونيل، وبين سو كون ابل زامورتيسمون ديروغاتوار. هاد لي زامورتيسمون ديروغاتوار هما تيكونوا قراب لي بروفيزيون، يعني تيكون عندهم كاع لي ريبريز وتيكون عندهم لي دوتاسيون اللي غادي نشوفوهم في لي بروفيزيون. الوغ سيت ديبريسياسيون ريزولت دو لوزاج. ملي كتجينا علاش كيوقع هاد التهالك، علاش كيوقع هاد البيرت دو فالور؟ الوغ انا لوزاج يعني الاستعمال، الحاجه ملي كنستعملوها يعني ملي كتستعمل بزاف توقع لها واحد البيرت في لا فالور. il y a le temps كيفاش لو طون صافي نقدر نجيب انا مثلا واحد ليموبيليزاسيون وغير ندخلها نسد عليها في الكراج. مثلا نجيب واحد الطوموبيل ندخلها نسد عليها في الكراج من نستعملها ما والو. الوغ اوتوماتيكمون الطوموبيل هادي من غدوز الوقت غادي طيح لا فالور ديالها. دونك هنا وقع لها واحد البيرت. علاش؟ بلو طون يعني الوقت هو اللي كينقص لها لا فالور. il y a aussi des changements de technique، يعني لو شونجمون تكنيك التطور. طبيعي ملي كنجيبو واحد لا ماشين مع الوقت كتبريما، يعني كتبان واحد لا ماشين اخرى احسن منها، وبالتالي مع الوقت هذيك لا ماشين تتوقع لها واحد l'amortissement ou bien la perte de valeur ou bien ou toute autre cause jugée définitive. Les autres causes jugées مثلا طوموبيل وقعت لنا اون بان ولا شعل لنا العافيه في شي ماشين اكسيتيرا، هنا تنقولوا بان راه وقعت لنا واحد البيرت، وهاد البيرت كتسمى amortissement. Alors l'amortissement constate donc la perte continue et latente de la valeur d'usage subie par une immobilisation. Alors en principe, toutes les immobilisations corporelles sont amortissables, à l'exception des terrains. Alors, les immobilisations, alors nous تنخدموا على في البلان كونطابل ديالنا او ملي كنشوفوا لو بيلون كنلقاو بان عندنا لي زاكتيف. هاد لي زاكتيف تيكونوا في لا كلاس دو. ولا جينا كنفرقوا هاد لي زاكتيف شنو كنلقاو لي زاكتيف corporels, les actifs incorporels ou les actifs immobilisés en général. هذوما les actifs principaux. Alors là tu vois tous les actifs corporels qui sont amortissables. كيفاش amortissables ça veut dire كيخضعوا l'amortissement sauf les tirants. Alors les tirants ما كتوقعش لهم l'amortissement. Les tirants كتزاد la valeur ديالهم. مثلا الا خدينا مثلا واحد التيران واحد الارض مثلا اللي ممكن نستعملوها مثلا في شي حاجه اللي هي عقاريه فونسير نبنيو فيها او نديرو فيها شي مشروع، اوتوماتيكمون هاد الارض هادي مع لا فالور مع لو طون كتزاد لا فالور ديالها، ما كديرش لها لامورتيسمون. ولكن كاينين دوك لي تيران دو جيسمون. لو تيران دو جيسمون هما لو تيران اللي كنديرو منهم ليكستراكسيون، لو تيران اللي كنخرجو منهم المعادن وكنستغلوهم في شي حاجه اخرى. هاد لي تيران دو جيسمون هادو امورتيسابل. علاش امورتيسابل؟ لان حنا فاش كنشريو هاد لو تيران متتكونش كتهمنا لو تيران، ما كيهمنا داكشي اللي كاين في هداك التيران هو اللي كنشريو. الوغ حنا مع الوقت داكشي اللي في داك التيران تيتنقص، دونك لا فالور ديال لو تيران دومين كتوقع له واحد l'amortissement. Alors on a les constructions, installations générales, agencement, le matériel, outillage industriel, le matériel de transport, le matériel de bureau, informatique, immobilier. Tout ça, ce sont des immobilisations corporelles amortissables. On a aussi certaines immobilisations incorporelles sont amortissables. C'est notamment le cas des brevets d'invention. Les brevets d'invention, ou bien les licences. Les licences sont milkières. Alors les logiciels et le code de développement, le site internet, le fonds de commerce, tout ça ce sont des immobilisations amortissables. Il reste d'indiquer que les immobilisations financières ne sont pas amortissables. Alors les immobilisations financières, les actions, les TP, les titres, alors elles peuvent toutefois faire l'objet d'une provision. Alors les immobilisations financières, elles ont la provision, mais l'amortissement. Bien. Alors maintenant la terminologie de l'amortissement. Alors terminologie de l'amortissement يعني شنو هما المصطلحات اللي كنستعملوهم بزاف في l'amortissement. يعني l'amortissement الا بغينا نفهموا l'amortissement، الامورتيسمون راه واحد الدرس ساهل ما فيه حتى شي تعقيدات، يعني
كاين بعض الطلبه وكاين بعض لي ستاجير اللي كيتخوفوا من هذا الدرس هذا، وكيتخوفوا من الدرس ديال البروفيزيون، وكيتخوفوا من الدرس ديال الملتي ديال الريغولاريزاسيون. هاد التخوف ديالو السبب ديالو راه باين، السبب ديالهم واضح جدا. شنو هو السبب؟ هو ان لي تيرمونولوجي ما تيكونوش متمكنين منهم. يعني ما تنكونوش كنفرقوا ما بين مثلا شنو هي لا في ان ا وشنو هو لو كومولي دامورتيسمون، ما كنعرفوش، كنسمعوه كنعرفو نحسبوه ولكن ما كنفهموش اشنا هي لا سينيفيكاسيون ديالو. دونك لو تيرمونولوجي دامورتيسمون بيان لو تيرمونولوجي اون جينيرال خصنا نتمكنوا منهم. ملي كنتمكنوا من التيرمونولوجي تيمكننا نفهموا العناصر ديال الدرس. مثلا كتقدر تحط لنا اي تمرين او تحط لنا مثلا واحد الاتيود دوكا نعرفوا نتعاملوا معاه على اساس اننا راح ديجا فاهمين لي تيرمونولوجي اللي كيتستعملوا في هذا ليكزيرسيس. الوغ لا تيرمونولوجي دامورتيسمون اون جينيرال ملي كنهضروا على لامورتيسمون اشنو هما الكلمات اللي كنسمعوهم، اشنو هما المصطلحات اللي كنسمعوهم بزاف في لامورتيسمون. الوغ هاد المصطلحات اون جينيرال هما التعود ديال المصطلحات، خصني نكون فاهمهم ونكون عارفهم. شنو هما هاد المصطلحات؟ اولا لا فالور دوريجين. ملي كنسمعو لا فالور دوريجين او بيان كتسمى لا فالور داكيزيسيون و لا فالور دونطري، هادو كلهم سميات ديال لا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين هي لو كو داكيزيسيون ديال الموبيليزاسيون. الوغ انا ملي كنشري واحد الموبيليزاسيون كنشريها بواحد الثمن، كتقام عليا بواحد الثمن، ماشي كنشريها بواحد الثمن ملي كتقام عليا بواحد الثمن معين. هذاك الثمن باش تقامت عليا ديك الموبيليزاسيون هو اللي كنسميه انا لا فالور دوريجين او اللي كنسميوه لو كو داكيزيسيون. هذيك لا فالور اشنو كيكون داخل فيها؟ كيكون داخل فيها لو بري داشا، يعني بشحال شريت انا الموبيليزاسيون. مثلا نعطيكم اكزومبل، غادي نشري واحد لا ماشين. هاد لا ماشين اللي غادي غنشريها عند الفورنيسور، غيبيعها لي الفورنيسور ب 10000 درهم. دونك 10000 درهم كتسمى لو بري داشا. غنخلص عليها في الترونسبور 1000 درهم. دونك 1000 درهم هادي كتسمى شارج، واحد لا شارج اللي عندها علاقه بهاد الموبيليزاسيون. دوك غنزيدها على ديك 10000 درهم، غتولي عندي 11000 درهم. غادي نجيبها، غادي خصني ندير ليها لانستالاسيون ديالها في لوزين ديالي ولا في لاتولي، غادي تقام عليا ب 4000 درهم. دونك 4000 درهم هادو هما لي فخي ديال لانستالاسيون، كنزيدها حتى هي في لو كو ديال لاكيزيسيون. دونك كتولي عندي هنا 15000 درهم. هاد لا ماشين هادي باش يستعملوها هادوك الناس اللي خدامين بين داك لو بيرسونال، غادي خصني ندير هاد البيرسونال واحد لا فورماسيون. هاد لا فورماسيون مثلا غادي تقام عليا ب 5000 درهم اخرى. دونك هاديك 5000 درهم غندخلها حتى هي في لو كو داكيزيسيون، وبالتالي كيولي عندي لو كو داكيزيسيون اون جينيرال هو 20000 درهم، فيها لو بري داشا، فيها لي شارج اللي تقاموا عليا اكسيتيرا. كلشي هادشي كيكون داخل انا في لو كو داكيزيسيون بيان لا فالور دوريجين. الغيست انديكو كو سيت فالور دوريجين كنحسبوها اور تاكس. صافو دير الا كانت فيها التيفيا كنحيدو التيفيا ريكوبيرابل كنعزلوها بوحدها وتندخلو الفالور دوريجين كتكون دائما اور تاكس. صافو دير سان تيفيا يعني اور تيفيا ريكوبيرابل. Il y a la durée d'amortissement. La durée d'amortissement هي هاد لا ماشين اللي غادي نشريو حناها شحال غدوز عندنا وغادي تسالي، يعني شحال هي لا دوغي دوزاج ديالها، او كتسمى لا دوغي دو في او كتسمى لا دوغي دوزاج. الوغ سي لا دوغي ريال دوتيليزاسيون دو بيان بار لونتربريز، سي لا دوغي ريال يعني شحال غادي نستعمل هاد لا ماشين. الوغ لي زيموبيليزاسيون كيختلفوا في لي دوغي دوتيليزاسيون ديالهم. مثلا لي ترونسبور، مثلا لي ماتيريال دو ترونسبور كنلقى عندهم مثلا في لوزاج ديالو كاين ماتيريال ديال 10 سنين، كاين ماتيريال ديال 20 عام. مثلا ملي كنجيبو لي موبيليزاسيون يعني الموبيليار يعني هادشي ديال البيرو كنلقى بان عنده في لا دوغي دو في ديالو مثلا 5 سنين او 6 سنين. كنجيب مثلا بيستي دونك دوغي دو في كتختلف من ماتيريال لماتيريال اخر. troisièmement la date d'acquisition. لا دات داكيزيسيون هي لا دات لا دات فاش دخلت عندنا هاد لا ماشين. هنا هاد لا دات داكيزيسيون خصنا نردو معاها البال لانها مهمه جدا باش نفهمو. لا دات داكيزيسيون هي اللي كتخلق مشكل في لي زامورتيسمون في لي بروفيزيون. الوغ هاد لا دات داكيزيسيون دائما عندنا جوج الحالات. عندنا الحاله الاولى ان لا دات داكيزيسيون كتكون في لو ديبي ديكزيرسيس. مثلا كنجيب انا لا موبيليزاسيون كنشريها في الديبي ديكزيرسيس، في الاول ديال ليكزيرسيس فاش يلاه كيبدا ليكزيرسيس كنشري انا لا موبيليزاسيون. هنا تنهضروا على واحد لي موبيليزاسيون على واحد لا دات ديال داكيزيسيون هي لو موا جونفي. بارفوا كتكون عندي لا دات داكيزيسيون هي
في الوسط ديال العام، يعني في واحد الشهر من غير مثلا كنشريها في شهر 3 ولا كنشريها في شهر 4 ولا في شهر 5. دونك هنا كتكون عندي واحد لا دات داكيزيسيون كاينه في وسط العام. هاد جوج ديال الملاحظات خصنا نردو معاهم بال في لو كالكول ديال لي زامورتيسمون. خصني نعرف ان لي موبيليزاسيون امتى دخلت عندي لو باتريمون ديالي، سافو دير امتى دخلتها مع لي زاكتيف باش يمكن لي نحسب لامورتيسمون. لو لامورتيسمون ديما كيتحسب من لا دات فاش دخلت لي موبيليزاسيون، ما كتحسبش من لو ديبي ديكزارسيس. لا دات فاش دخلت لي موبيليزاسيون من تما كبديت تحسب لامورتيسمون. مثلا جبت انا واحد لي موبيليزاسيون ودخلتها في جونفي، دونك هاد لي موبيليزاسيون لامورتيسمون ديالها غادي تحسب من جونفي. واحد لي موبيليزاسيون اخرى جبتها مثلا ودخلتها انا مثلا في جوان، هاد لي موبيليزاسيون غادي تحسب لها لامورتيسمون ديالها في جوان. وكل عام خصنا نحددو شحال د لامورتيسمون كاين عندنا. هاد هو كيتسمى لو غولوفي ولا كيتسمى لانفونتير. لانفونتير خصنا نسجل كل موبيليزاسيون شحال دوزت عندي في العام وشحال هي لامورتيسمون ديالها في هذاك العام. دوزت 3 شهور خصني نسجل لها لامورتيسمون ديال 3 شهور، دوزت 12 شهر خصني نسجل لها لامورتيسمون ديال 12 شهر. Il y a le taux d'amortissement. Le taux d'amortissement هذا واحد لو طو اللي عنده علاقه بلا دوغي دامورتيسمون. الو هو لو طو يعني بحال قلت المعدل ديال لامورتيسمون، سوف المعدل باش كتنقص لينا هاد الموبيليزاسيون. الو سي لو طو باغ لوكيل اون مولتيبلي باغ لا فالور دونتري de l'élément amortissable pour déterminer l'annuité. L'annuité هو داكشي اللي كتنقص به الموبيليزاسيون في العام. Il y a le deux types d'amortissement, amortissement linéaire, amortissement dégressif. Alors l'amortissement linéaire, c'est l'annuité, ça veut dire le montant de la dépréciation de la valeur d'un bien immobilisé ne change pas d'un exercice comptable à un autre. Ça veut dire كيكون دائما نفس لو مونطون. في 12 شهر كتكون دائما نفس لو مونطون ديال لانويتي. مثلا ملي كنشري واحد لي موبيليزاسيون ب 40,000 درهم عندها 4 سنين، دونك 40,000 درهم في 4 سنين غتبقى تنقص عليا 10,000 درهم في العام، يعني كل 12 شهر غتنقص ب 10,000 درهم. هذه كتسمى لامورتيسمون لينيير. Il y a l'amortissement dégressif. L'amortissement dégressif, c'est la dépréciation de la valeur des immobilisations est plus rapide pendant les premières années de l'amortissement que le dernier. Alors bien sûr انا فاش كنشري واحد لا ماشين في الاول ديال العام، فاش يلاه تنبدا العام، فاش يلاه تنبدا نستعملها بزاف في كل استعمال. بيان سور مثلا كنشري واحد الطوموبيل مثلا ديال بيرسونيل، ولا كنشري واحد الطوموبيل ديال الخدمه، بطبيعه الحال دوك العيمين الاولين هذيك الطوموبيل غادي تخدم بزاف، ولكن ما حد كيتزاد الوقت كتلقى بان هذيك الطوموبيل الخدمه ديالها غاديه وكتنقص. دونك لامورتيسمون اللي كيوقع لها في الاول ديال العام، في الاول ديال في لي زاني الاولين ديال لوزاج، بطبيعه الحال غادي يكون مختلف على لامورتيسمون ديال لي زاني الاخرين. قلنا بطبيعه الحال غادي يكون مختلف على لامورتيسمون ديال لي زاني الاخرين، وبالتالي كنديرو هاد لامورتيسمون ديغريسيف. لامورتيسمون ديغريسيف تيقول لك اودي في الاول ديال العام، يعني في الاول ديال لوزاج، في لي زاني برومي دو لوزاج خصو يكونوا لي زامورتيسمون كبار، ولكن ما حد الطوموبيل غادي كتقدم ما حد لامورتيسمون ديالها غادي كينقص. هذا هو لامورتيسمون ديغريسيف، وغادي نشرحوه وغادي نشوفوه في واحد ليكزيرسيس وغادي نفهموه مزيان. Il y a l'annuité d'amortissement. L'annuité d'amortissement هي بشحال نقصات لينا هاد الموبيليزاسيون في العام. بيان سور هاد l'annuité عندها علاقه بلو تيب d'amortissement. Alors في l'amortissement linéaire كتكون l'annuité constante، في l'amortissement dégressif كتكون l'annuité variable. Alors كنلقاو l'annuité في الاول كبيره وغاديه مع الوقت وكتنقص. في l'annuité في l'amortissement linéaire كتكون دائما annuité constante. Il y a aussi le cumul d'amortissement. Alors le cumul d'amortissement c'est la somme des montants annuels des amortissements. Alors هذاك l'amortissement كيتجمع. مثلا كنقولوا مثلا l'amortissement ديال هذا العام كنزيدو عليه لامورتيسمون ديال العام اللي فات، يعني كنحصلوا على لامورتيسمون توتال. كنخدموا بلا ماشين عاوتاني العام الجاي غنزيدو عاوتاني لامورتيسمون ديال العام الجاي كنطيحوا عاوتاني في لامورتيسمون كومون. الوغ ما كنلاحظوا بان ما حنا كنستعملوا لا ماشين اش كيوقع لو كومون دامورتيسمون غادي وكيتزاد، غادي داكشي شحال جمعنا ديال لامورتيسمون. بارفوا كنلقاو لو كونتر لو كومون كاينه لا فين ا لا فالور نت d'amortissement. La valeur nette d'amortissement, c'est la différence entre la valeur d'origine et le cumulé d'amortissement. Alors voilà, là, donc les 9 terminologies المهمين باش نستعملهم انا في l'amortissement، يعني فاش كنستعملهم
في لي زامورتيسمون، باش نتعامل مع التمارين ونتعامل مع لي بروبليم دو لامورتيسمون. مانتونون لو كالكول دامورتيسمون. الوغ لو كالكول دامورتيسمون غادي نشوفوه في الفيديو القادم ان شاء الله. و الى عجبكم هذا الفيديو هذا حاولوا تبارطاجيوه مع الاخوان ديالكم، وحاولوا تشاركوا في القناه وديروا جيم باش تعملوا هاد الفيديوهات هادو، لان غادي نحاولوا نشرحوا فيهم بطريقه مبسطه، يعني نحاولوا نشرحوا بابسط الطرق وتكون طريقه مركزه لجميع الاخوان اللي عندهم مقبلين على سواء الامتحانات ديال الجامعه ديال لافاك، او الامتحانات ديال المعاهد ديال التكوين المهني، او الامتحانات ديال المدارس اللي تكون عندهم فيهم هاد كيديروا لا كونطابيليتي وكيديروا هادشي اللي سميتو. اذا شجعونا بالدعم ديالكم، شجعونا بالاعجابات ديالكم، شجعونا باللي بارطاج ديالكم، وشجعونا كذلك بالاشتراك في القناه باش يكون عندنا واحد الحافز اننا نزيدوا فيديوهات اخرى ونزيدوا عمل اخر. وشكرا. اذا الى الفيديو المقبل ان شاء الله، وغادي نشوفوا لي كالكول دي زامورتيسمون.